كما قلت لك راه 30 عام ديال العمل، تبارك الله عليك، راك واعر. عجبني داكشي، يعني الطريقة كتكون مبسطه، داكشي عندك زوين مزيان واضح مسيبلي مزيان. اي والله يعطيك الصحه. المهم انا راه تنقولها لك، انا très satisfait الحمد لله. كنشكر بزاف على الشرح ديالك، كتوصل المعلومة هي هذيك. الحمد لله الساعة فاهمه مزيان لحد الان، كلشي clair. استاذ جديد، الله يعطيك الصحة والله يرحمك الوالدين، يعني كتعاوننا ويعني وشاد بيدينا، الله يعطيك الخير. هادشي اللي شفنا معاك حنا زعما تقريبا ما عمرنا شفناه اولا قليل فين كنشوفوه، ولكن ماشي بالشكل الكامل والشامل كما وريتي لينا. صراحة شرحتي مزيان، واخا باقا دايخه فيه شوية ولكن شرحتيه مزيان. بغيت نقول لك شكرا شكرا بزاف. تبارك الله عليك، ما عندي ما نقول، داكشي explication en détail. بغيت نشكرك بزاف على la formation plus détaillée و l'explication مزيانه، استفدت بزاف من هاد la formation، شكرا لك بزاف. استاذ عبد الجليل، انا جيت سعيد بانني درت عندك ال formation ديال encadrement comptable، وانا والله ما عمري ما شفت شي formation فحال هذه بهذه الطريقة بالقانون، كتفهم شي حاجة بالقانون، وهذا هي اروع حاجه. أستاذ عبد الجليل، donc أنا بغيت نسجل هاد l'audio juste pour vous remercier صراحة على plusieurs choses. كتجاوبني في الواتساب sur place sans retard. والله الا كنشكرك بزاف على هاد le point هذا، حيت الا ما لقيتش une personne اللي غادي يجاوبك منين تكون في واحد المشكل، donc c'est pas la peine. Le contenu ديال la formation بعدا، l'organisation ديال les éléments اللي كاينين في la formation، rien à dire. داكشي بالترتيب ومقاد ويسهل على الانسان انه يمشي directement لداكشي اللي باغي، داكشي مفهوم وواضح. أستاذي الفاضل سي عبد الجليل، كلمة شكر قليلة في حقك ولا توفيك حقك، فلك مني كل الثناء والتقدير. Monsieur عبد الجليل، c'était une formation اللي enrichissante، استفدت منها بزاف. كانوا des notions اللي كانوا كيجيوني صعاب، mais à travers cette formation ولاو ساهلين. كنتفورما راسي، يعني بلا un groupe ولا شي حاجه، كيكون un formateur ليك بوحدك et c'était bien. نهضروا على la formation بعدا، تبارك الله عليك، كانت خدمة منك professionnelle، خدمة نقية كما تيقولوا. عطيتينا وقت واخا كان شوية ديال ال retard، ولكن تبارك الله عليك ديما كتجاوبنا في الوقت ديما. هذا la formation داكشي اللي فيها كله recommander بعدا، داكشي كله فيها مفيد، عاونتينا، الله يرحم الوالدين والله يسهل عليك. السلام سي عبد الجليل، صراحة نشكرك بزاف. هذه أول مرة تندير une formation et je suis vraiment très satisfait. La formation très enrichissante, la méthode de travail parfaite. الصراحة دابا أنا عاد تعلمت الحرفة ديال la comptabilité، وهادشي الصراحة بالفضل ديالك. الله يجازيك بالخير والله يقوي من امثالك والله يرحم لك الوالدين. الصراحة دابا عاد كنحس براسي يمكن نخدم في la comptabilité. مسيو عبد الجليل، كنشكرك بزاف بزاف على هاد ال formation صراحة اللي كنتي حاط واللي استفدت منها اني شخصيا بزاف، لانها واحد ال formation اللي مغايره. كنكونوا بعض المرات في وسط الشركة وهادشي وما كنستافدوش بهاد الطريقه، formation اللي كل واحد على حده. استاذ، كنصيفط لك هاد la note vocale باش نشكرك على la formation de qualité اللي استفدت انا منها شخصيا، vraiment bien bien expliqué، bien ciblé على des astuces اللي خاص كل comptable confirmé يعرفهم. Vraiment je le recommande vivement. الصراحة من احسن الدورات التطبيقية في المحاسبة العامة اللي encadrée par monsieur عبد الجليل، اللي كيخليك من هاد la formation تفهم الخدمة ديال ال comptable au cours de l'année وشنو خاص يدير فيها. كنصح اي واحد عنده تجربه شخصيه، كان débutant او لا عنده expérience، باغي يكون عنده مكانه في سوق الشغل، يكتسب معلومات جداد، يعرف la comptabilité pratiquement، انه يدير la formation عند سي عبد الجليل، لانه بصراحة كتكون خدام بحال الا راك poste في la société، كتخدم l'exercice من الاول. بغا نشكرك بزاف على ال formation اللي دازت مزيان، الحمد لله استفدت معاك بزاف. انا كنت محتاجه نتعلم logiciel Sage، وكنت محتاجه نعرف شي حوايج في la comptabilité و surtout في مده قصيره. ال formation هذه اللي استفدنا معاك فيها، اول حاجة بعدا كنتوجهوا لك بالشكر الجزيل على هذا المحتوى اللي كاين في هذه ال formation هذه، حيتاش vraiment فيها كاع داكشي اللي متعلق بال marché وكاع داكشي اللي غادي يحتاجو اي واحد. تبارك الله عليك سي عبد الجليل على ال formation ديالك، vraiment je suis très satisfaite، bonne continuation. احسن تجربه واحسن. formation دوزت في la comptabilité، اللي دوزتها à distance مع ال formateur عبد الجليل دويو، اللي ما بخل عليا حتى بشي حاجه، عاوني بزاف وعاوني باش نلقى اول خدمه. بسبب ال formation ديالو لقيت اول خدمه. صراحة formation كانت في المستوى، formation اللي هي 100% pratique، اللي كتحس براسك بانك بحال الا خدام. والصراحة تبارك الله عليك والله يكمل. سي عبد الجليل، انا في الحقيقة كنشكرك بزاف بزاف على هذه ال formation اللي هي شيقه. La formation مع مسيو عبد الجليل، soit la formation ديال comptable ولا ديال comptable confirmé، particularité ديالها انك كتعلم vraiment تخدم ب un dossier ديال une société، بحال خدام في un cabinet ولا خدام عند une société اللي كدير لها la comptabilité ديالها. انا استفدت من la formation الاولى ديال ال comptable ونفعتني انني عرفت Sage، بديت كنخدم فيه، بديت كنعرف des trucs فيه، وحتى في الخدمة عجبتني كيفاش كنخدمو، la façon كيفاش كنخدمو. donc هادشي اللي خلاني انني ندير حتى la formation الثانية ديال comptable confirmé. donc اي واحد كنصحو vraiment انه يجرب هاد la méthode ديال الخدمة وهاد la formation. حاجة ثانية انها à distance و ما كاينش وقت، كل واحد يخدم الوقت كيف بغا ويخدم بال planning اللي بغا. سي الجليل، الحمد لله la formation ديالك انا تبارك الله، les vidéos مشروحين مزيان مزيان مزيان، تبارك الله عليك. صراحة مسيو عبد الجليل، la formation قد ما قديت نقول عليها قليل في حقها، حيت vraiment très bonne formation، احسن من 10 les stages الا كنتي غدوزهم، احسن منهم هاد ال formation، واخا à distance، ولكن ديك la méthode باش خدمتي معنا فيها وبداك ال suivi ديالك، vraiment très bonne formation. شكرا بزاف سي عبد الجليل على هذا التكوين، يمكن ما تلقاهاش في stage ولا في الخدمه، بالحكم الاحتكار اللي كاينه في المهنه، قليل اللي يوريك وجهك. عند الاستاذ عبد الجليل طويو، صراحة تجربه واعره، تجربه جد ايجابيه، الدورة مزيانه، الشرح كبير كبير وشامل، معلومات كافيه وشافيه وكثيره بزاف، ما تلقى حتى شي مشكل في ال formation، كلشي هو هذاك. الاستاذ ديما disponible، في الوقت اللي بغيتيه كتلقاه، ما عمر كيتعطل عليك. وال formation اصلا هي عامرة ما تحتاج كاع الاستاذ، تبارك الله ال formation. نصحهم بهذه ال formation لانها غادي تختصر عليهم بزاف امور وتفيدهم في ال carrière ديالهم. وهذا هو المضمون الاساسي ديال هذه ال formation، هو انه يكون عندك تكوين قوي. ال audio هذا باش نقول لك الله يرحم الوالدين وشكرا على هذيك la formation اللي صراحة واخا نقول اللي قلت راه ما غاديش نعطيها حقها، لان formation شفنا فيها كل شيء، اي حاجة كاينه في هذيك la formation، وخدمنا كل شيء وفهمنا اي حاجة شنو كيقول فيها la loi، فيها كل شيء. واي واحد ما يترددش باش يدير هاد la formation هادي، حيت ما كاينش، انا كنقولها وعارف شنو كنقول، ما غتلقاش بحالها، ما كنظنش واش غتلقى بحال هاد la formation هادي نهائيا. كل حاجة منظمه، كل حاجة في بلاصتها. Je vous remercie Monsieur Abdeljalil pour cette formation qui est professionnelle, simplifiée et très bien détaillée et je la recommande beaucoup. السلام عليكم سي عبد الجليل، ça va؟ لاباس عليك؟ امورك هانيه؟ بغيت غير نشكرك على ال formation، تبارك الله عليك، شكرا على المجهودات ديالك، شكرا على هاد الطريقة باش كتشرح، ميسرة ومبسطه ومعلومات صراحة كي دغيا دغيا كيلصقوا في الدماغ، شكرا بزاف بزاف.